هلا، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ يا رب الكل بخير وصحة وعافية. شوفوا، هسه على غفلة قرر ابني العزيز يعزمنا على عشاء، فيلا كلنا ركض، فقلنا خلينا نتمشى بالزور، الجو كلش حلو ما شاء الله. يمشون وراي البنات. دواشي ها عيني، يلا نعبر على ذاك ال side، نعبر حوراء، عبر يلا. شوفوا الازدحام مال أعظمية، كلش ازدحام. ظهر الأسود يعني ملك الساحة، هل على مود التخرج. والله حلوات. يلا لنا، ايش تحكين؟ اي صح، حتى يوصلكم كل شيء جديد. الجو دمار، الجو دمار. شو تريدين؟ بالونات؟ هسه يلا، شو تقولين؟ شو تقولين؟ يلا. الله، هسه خل اطب على جمال الهدايا، خل اشوف شكو ماكو على رمضان، السوالف الحلوه. يلا عبد الله، شوف شوف، ها ويلي ويلي، دمار، شو هالجمال؟ لا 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 لا، مع الشغلات تجنن، كلش حلوة. شوفوا، عاجبني اشتري شي كبير كلش يعني، بس ما اشتري نواعم، شي كبير واضح يعني. طبعا هذا كلش حلو، عجبني هذا الفانوس وسعره هم مناسب، بس خلي اشوف بعد. شوفوا هذاك، مسوين خصم 25%. شوفوا انا ايش اريد، يلا هاي لازم اني هاي تكون عندي، هذه هاي اريدها، هاي نفس الحجم، هاي 30 بس هاي اصغر، بس انا عائلة كبيرة تعتبر لازم هذا الحجم. هاي الكورية، هاي الطاوة هسه عليها سحب لان كلش طيب بيها الاكل. ليش مو وطنية؟ شنو؟ ليش مو وطنية؟ ليش سحب؟ يصير عليها سحب ولك حشاش مو بيدك. لا ما يريد يطلع، ليش كل هالجمال ما يطلع؟ حرام. التمر هاي steel يخافون. زين يلا خلينا ناخذ جولة بعد ونرجع. هذه هم حلوات والله، مش حلوات 20. ايه ذهبي احلى، بس هم حلوة اذا واحد هيك مسوي الهول مالته وردي او الهول مالته سمائي فترهم. يلا خلينا نسوي جولة بعد نرجع. اكيد حنتعشى عند fried chicken. يلا تعالوا. انا النش تلعبين؟ طبعا هاي ب fried مسوين هيك مثل المكان مال الالعاب مال الاطفال، فاحنا مثلا قاعدين بالمطعم وهم يلعبون الاطفال. اي. ملاعيبه، فهي دائما ودونا ال fried على مود بي ملاعيب. يلا، شو تقولين ننا؟ انتوا لا تلعبين. شو تقولين؟ شو يقولون؟ شو تسوين؟ اي، شو يخلون؟ ننا ننا ننا، شو يخلون ننا؟ شو يخلون؟ like. تعبت تعبت، ما تقدر تحكي. يلا، حتجي صديقتك. اي، وياك. يلا، ليش بس انتي تريدين؟ يلا يلا، اوقف، خل تجي. خطية تخاف، خل تجي. قوديها قوديها. خشي ماما، يلا خشي. اوف اوف، ثبتوا ثبتوا، تخاف. با عمي تصعد. يلا ماما، صوفي نزلي، صوفي صوفي. اب هنا وانا ارجع مكاني. ترى اللي يموت. بعد جوعانه مال لعب ننوشه. آراء شيء. هاي شلون ينزلون دواشي شتي. يلا يلا يلا، على كيف. زين، بهذا حتصعدين مركز تسوق مال العاب. انا لعد حروح اليزن واجي. زين، انت ظلي هنا، احنا من نرجع نرجع عليك. يلا. شوف هذا المحل الاحجام الكبيره. يزن صار بعيد لان ضال بالي على حوراء بحدها هناك، فيلا كمل بسرعة الشغلات اللي بيه، نشوف شكو ماكو عنده ونرجع هم نشوف شنو عنده من رمضان. وصلنا اليزن. يلا، بسم الله. ها، هاي صار عندهم هالسوالف هم. والله ما اعرف شو عجب. هي شو، ماكو حد؟ هو دائما ازدحام. نشوف. اي عافية، انت البودي جارد مالتي. ايش طلعت وياكم؟ شو علينا، انت عزمتني، احنا قلنا لك اعزمنا، بس يمشي وراي. مع هاي الحافظات انا اشتريت هسه بالجديد، اشتريت حافظات تكون عريضة هم شفافة، كلش حلوة. ان شاء الله اشوف وياكم. زين، ويزن صاير يجيب هاي السوالف الحلويات وهم. هذا الماعون سعره، خل اشوفكم سعره، سعره 500 دينار، كله على كم قاعد 500. تحسسيني انت على كيكي. ها، منو هذا؟ علي كيكي عبودي. كله على 500، ماكو شي على 1000، ماكو شي. زين زين، لعد. بعدين. بدي اقول له منو هذا علي كيكي؟ يعني ايش ما عرفني به؟ هذا هم يبيع شغلات ويسوي اعلانات يعني. ايه. هذا الحكي. هو هذا، يلا عاد. ها. يبقى اخواتك هنا دا يختارون شغلات ودا يسوون، احنا نتفرج. تقدر بس تتفرجي، ما تشتري. طفى. مليت مليت من الشراية، كلها عندي. شو اشتري يعني؟ شو اشتري؟ بس اريد اشوف مال رمضان شي حلو ومرتب. وصلنا لماركت تسوق، انتظر حوراء تجي. لأنه تعالي، روح بابا تركض. ها وينها؟ وش وينك؟ هي يلا تعال، يلا امشي، يلا يلا يلا، ركض على امك. يلا هذا طريق رجعتنا. اتمنى الفيديو كان حلو وممتع، ومع السلامة يا احلى متابعين بالدنيا.